السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اغلى متابعين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنبدأ في خلطات الوزن بإذن الله ان شاء الله، وهنبدأ خلطات او السقيات. هنعمل لهم سقوات علشان خاطر البرد اللي عندهم، لان هم انتوا زي ما انتوا عارفين بردوا مني. انا لما كنت بدخل لهم كتير، ما كنت العيال كانوا بيفتحوا ورايا الباب، فكان بيدخل هوا كتير فبردوا مني. النهارده هنشوف ازاي هنعمل السقوات دي باذن الله. الحمد لله اطمنا على الفضلات، مفيش اي مشاكل، اللهم بارك. الحمد لله، اللهم لك الف حمد وشكر يا رب. زي ما انتم شايفين العلافات فاضيه، قلبينها كمان اهيت ومبهدلينها. فضلاتها هي اعزكم الله طبيعيه جدا الحمد لله. الفتره اللي فاتت كنا خايفين من الكوكسيديا، خدنا جرعتين الكوكسيديا الحمد لله، اللهم بارك، الله اكبر ما شاء الله. هنبدأ النهاردة بإذن الله خلطات الوزن التقيل، يعني خلطات عشان نشيل بقى وزن إن شاء الله بإذن الله. اليوم 20 إن شاء الله بإذن الله رب على خير، تكمل دورتنا على خير إن شاء الله. هبدأ أحط لهم العلف وأقول لكم أنا هحط إيه على العلف بتاعي النهاردة، وأحط إيه على الساقية بتاعتنا. هبدأ أحط لهم الحاجات بتاعتهم وهنشوف مع بعض هنحط إيه. أفضي بس العلف وأرجع لكم وأوريكم أنا هحط إيه النهاردة على العلف علشان الأوزان بإذن الله. ثانية وأرجع لكم. معانا ايه النهارده في الخلطات بتاعتنا؟ معانا كزبره، كأني هعمل اكل النهارده. معايا كزبره، معايا كركم اهو، معايا كمون اهو، كل ده على حوالي 2 كيلو علف. معايا بقى دي علشان البتاع البرد، جنزبيل مطحون اهو، جنزبيل. معايا حبة البركة، حبة السودة طبعا كلنا عارفينها. معايا بقى النهاردة هنفور بها الوزن، دي حلبة مطحونة، حلبة وانا طحناها اهي، حط منها كمية حلوة كده. دي بقى اللي هتفور معانا اللحم الفترة الجاية، استعملها كتير ان شاء الله، هي والعسل. بس شوية كده العسل احط شوية عشان بس الاسهال اللي كان عندهم برضو، والحلبة بس احط حاجة حاجة. الخميرة، كل الحاجات دي حلوة جدا اهي، كلها اهي اختفت، حلوة جدا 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 لفوران اللحم، لحم وطعم وحاجة كده مفيش بعد كده ان شاء الله. هظبط امسح لهم العلافات، انضفها واحط لهم الاكل ونرجع نشوف هنحط ايه على السقوه بتاع النهارده. اهو جعانين، بمجرد ما بحط العلف اعرف بقى اظبط كل حاجه حواليا، اعرف ارش الفرشه لو انا عايزه ارشها، اعرف احط السقايه. ساعات بيقلبوها مني، شايفين بيتزحموا على الاكل ازاي، جعانين. النهارده هوسع شويه، هوسع لهم المكان شويه ان شاء الله اهو، اللهم بارك، الله اكبر. عمر 20 يوم فراخ، عمر 20 يوم يا جماعه، ما شاء الله، اللهم بارك، الله اكبر اهو. هبدا احط بقى معاكم السقايه واوريكم هحط عليها ايه وهرجع. السقايه اهي، هصفي عليها بالراحه كده واحده واحده عشان ما تقعش، وهقول لكم اللي فيها ده ايه اهو عشان البرد. ده ورق جواف على نعناع، ورق جواف على نعناع، ده هبدأ بيه سقوتنا النهارده ان شاء الله على خير باذن الله. هحط لهم السقوه دي، انا عارفه ان هم عطشانين وهرجع لكم تاني اهو. المنظر اللي متعودين عليه، بياكلوا وبيشربوا الحمد لله، اللهم بارك ما شاء الله، الله اكبر. فراخنا النهارده عمر 20 يوم، بسم الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. الناس اللي ما شافتش، اللي شافت الفيديو مش عارفه انا حطيت مثلا ايه على العلف. العلف النهارده كان عليه كركم، جنزبيل، حبه البركه، كمون، كزبره، الحلبه المطحونه، الحلبه الحصى يا جماعه العاديه مش المغات، الحلبه الحصى العاديه وانا طحناها في العلبه بتاع الخلاط. كل الحاجات دي حطيناها النهارده على العلف،
الحاجات دي هتعلي المناعة، ترفع المناعة. غسيل كلوي بتنظف الامعاء، الكمون. الحلبة بترفع الوزن بطريقة رهيبة ما شاء الله، بيفور الوزن. اللحم بيحول الاكل العلف ده للحم ما شاء الله اللهم بارك. حطيت النهارده نعناع على ورق جوافة، غليتهم وبردوا شويه ومغطياهم علشان الزيوت بتاعتهم ما تطيرش، وحطيته لهم على السقايه ما شاء الله اللهم بارك، عشان خاطر هبدا احاول كده اعالج البرد اللي عندهم ان شاء الله باذن الله. وهبدا اوسع لهم المكان شويه زي ما انتم شايفين اهو. حاجات دي فوائدها حلوه جدا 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 ما شاء الله اللهم بارك. اول يومين بعد ما غيرت العلف كان العلف بيقعد قدامهم فتره، يعني اول يوم حطيت لهم نص الكميه ناعم ونص الكميه خشن، فكلوه. فجيت بعد كده قلت هحط خلاص الخشن على طول. قعدوا حوالي يوم ونص العلف قدامهم مش بيسحبوا كويس، انا خفت السحب قدامهم ما كانش قد كده. ادخل الاقيهم واكلين بس مش السحب العادي اللي كنت واخده عليه. الاحسن ان احنا نقعد مثلا يومين ندي علف خشن على ناعم، يعني ندي ده على ده نقلبهم الاول. في ناس عندها نص مجروش، انا ما عنديش هنا في الاماكن اللي حواليا، او الدكتور اللي انا بجيب منه ما عندوش اللي هو نص مجروش ده، عنده ناعم وخشن. انا بجيب يا ده يا ده. فالاول قلبتهم على بعض، المفروض كنت اقعد اقلبهم يومين، انا قلبت هو يوم واحد بس. فجيت لما حطيت الخشن معرفوش ياكلوه كويس، لكن الوقت ما شاء الله اللهم بارك ابتدوا يسحبوا فيه حلو الحمد لله الله اكبر. ان شاء الله على خير يا رب تكمل دورتنا باذن الله. ما ننساش التجاره مع الله زي ما قلنا كل فيديو، زي ما بقول وبنبه عليكم في كل فيديو. ما شاء الله اللهم بارك. الفراخ نحافظ عليها كويس عشان تطلع معانا دورتنا كلها خير باذن الله. الناس اللي هتقولي احنا عندنا فراخ لسه ما عملتش ريش زي اللي عندك، انتوا يا بختكم. اللي ما عندهمش لسه عملت ريش يا بختهم، دي بتربي لحم اكتر من اللي عملت ريش عندي كده. في بتقعد لحد 25 يوم لحمها كله باين. الفراخ دي حلوه جدا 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 في اللحم، بتحول اللحم حلو قوي. الناس اللي هتقولي ممكن اذبح على عمر 30 يوم، بلاش يا جماعه، ما تتعبيش طول الدوره بتاعتك وتيجي على عمر 30 يوم وتقولي انا هذبح. لا والله بعد 30 يوم الفراخ بتحول حلوه قوي، تحويل اللحم حلو قوي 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 ما شاء الله. الناس اللي هتقولي الفراخ عندي فيها خنفره على العمر الكبير، الخنفره ما بتروحش في العمر الكبير، عالجيها، اديهم اي حاجه تهدي الالتهاب الرئوي معاهم، زي جنزبيل، زي بتاع ده ورق جوافه، زي قرنفل حلو قوي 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 بيهدي معاهم. بس الخنفره للاسف ما بتروحش بعد العمر الكبير. نحاول على قد ما نقدر نهوي وننظف ونظبط درجه الحراره، دول مهمين جدا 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 عشان دورتنا تطلع ما شاء الله اللهم بارك، تطلع حلوه ان شاء الله باذن الله. طبعا احنا وزننا اخر فيديو، ان شاء الله كمان يومين 3 كده واوزن لكم اشوف لكم الموازين عندي ايه. الموازين ماشيه معايا تمام زي الفل الحمد لله. هنبدأ بقى بكده ان شاء الله. خلصنا جرعة الكوكسيديا التانية، خلصنا الكوكس كيورت المرة التانية خلصناها. نبدأ بقى ان شاء الله في رفع الاوزان باذن الله. نبدأ بقى خلطات رفع الاوزان ان شاء الله على خير معاكم كل يوم. عايزين بقى صوت الكتكوت اللي احنا سامعينه ده يختفي، تبقى فراخ بقى كده ان شاء الله كبيرة باذن الله. ان شاء الله على خير يا رب باذن الله، تكمل دورتنا على خير. متشكرة جدا لكل الناس اللي بتسألني او بتجاوبني باذن الله على خير يا رب، متشكرة جدا ليهم، الف شكر. الناس اللي بتوصل معايا لنهاية الفيديو اقول لهم متشكرين كلكم على راسي. يا ريت بس كده لايك. الناس اللي اشتركت معايا كلهم على راس الناس اللي اشتركت الجديدة. شكرا جدا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مع السلامة.